مراتب، وكل مرتبة لها أركان. ثم قال المؤلف رحمه الله تعالى: قال: فأركان الإسلام 5: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج بيت الله الحرام. يدل على هذا حديث ابن عمر رضي الله عنه صحيح البخاري ومسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: بني الإسلام على 5: شهادة لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، إلى آخر الحديث. وكذلك حديث جبريل الذي سيستدل به المؤلف رحمه الله تعالى في آخر هذا الأصل، حديث جبريل المشهور، هو حديث عمر، يسمى بحديث جبريل لأن جبريل جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فسأله عن الإسلام، قال: أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وتقيم الصلاة، وتؤتي الزكاة، وتصوم رمضان، وتحج بيت الله الحرام إن استطعت إليه. فهذه أركان الإسلام لا بد أن يأتي بها العبد جميعا، فلا يكون العبد مسلما إلا إذا جاء بهذه الأركان. وسيذكر يعني كل ركن مع دليله، سيذكر المؤلف رحمه الله تعالى هذه الأركان مع أدلتها. والشهادتان هي يعني المفتاح لدين لأن يدخل العبد إلى الإسلام، هي المفتاح. فإذا لم يأتي بالشهادتين فلا يكون مسلما، وبقية هذه الأركان يعني اختلف العلماء. أما إذا جحد وجوبها، قال الصلاة ليست بواجبة، أو الزكاة ليست بواجبة، أو الصوم ليس بواجب، أو الحج ليس بواجب، هذا كافر. لكن من تركها تهاونا وتكاسلا، الصلاة الصحيح أنه يعد كافرا، وأما بقية هذه الأركان فلا يعد كافرا. ثم قال المؤلف رحمه الله تعالى: فدليل الشهادة قوله تعالى، دليل شهادة أن لا إله إلا الله، قوله تعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. ومعناها: لا معبود بحق إلا الله، لا إله نافيا جميع ما يعبد من دون الله إلا الله، مثبتا العبادة لله وحده لا شريك له في عبادته، كما أنه ليس له شريك في ملكه. هذا معنى شهادة أن لا إله إلا الله، معنى شهادة أن لا إله إلا الله. وهذه الآية تدل على عظيم هذه الشهادة، فالله عز وجل شهد بنفسه، وهو أعظم كما يقول العلماء عند تفسير هذه الآية، هذه أعظم شاهد وهو الله عز وجل، على أعظم مشهود وهو وحدانيته سبحانه وتعالى، على أعظم مشهود وهو وحدانيته سبحانه وتعالى. فشهد الله وكفى بالله شهيدا، وكذلك الملائكة، وكذلك أولو العلم. وهذا فيه أيضا في هذه الآية فيعني فضل أهل العلم، فضل العلم وفضل أهل العلم. فالله عز وجل قرن شهادتهم بشهادة ملائكته وبشهادته سبحانه وتعالى، فدل على فضلهم وأولو العلم. بماذا شهد الله، وبماذا شهد الملائكة، وبماذا يشهد العلم؟ قائما بالقسط، أي قائما بالعدل، أن الله عز وجل قائم بالعدل. الله عز وجل إن الله يأمر بالعدل والإحسان، والله عز وجل لا يظلم. يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا، إن الله لا يظلم مثقال ذرة، وغير ذلك من الأدلة. قال: لا إله إلا هو العزيز الحكيم. هذا هو يعني شهادة أن لا إله إلا الله، لا إله إلا هو، لا إله إلا الله، لا إله. قال: ومعناها، معنى لا إله إلا الله: لا معبود بحق إلا الله. لابد هذه الزيادة بحق، لأن هناك آلهة عبدت من دون الله، هناك آلهة عبدت من دون الله، أم اتخذوا من دونه آلهة سماها الله عز وجل آلهة، لكن هذه الآلهة عبدت بالباطل، ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل، ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل، ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير، وغير ذلك من الأدلة. فمعنى لا إله إلا الله لا معبود لابد تزيد هذه، لأن بعض أهل البدع ويعني الخرافات يقولون لا إله معنى لا إله إلا الله معناها لا معبود إلا الله. خطأ، هذا باطل، لأنه هناك آلهة عبدت من دون الله، أشجار وأحجار وأولياء والصالحين والأنبياء والملائكة وغير ذلك، وهذه تسمى آلهة، لأن الله سمى آلهة، من اتخذوا من دونه آلهة.
فلا بد بهذا القيد: لا إله إلا الله، لا معبود بحق إلا الله، وغير الله إن عبد فبباطل، وغير الله إن عبد فبباطل. قال: ومعناها لا معبود بحق إلا الله. لا إله الآن ذكر أن لها يعني ركنان، للا إله إلا الله لها ركنان: الركن الأول النفي، والركن الثاني الإثبات. لا إله نافيا جميع ما يعبد من دون الله، ما في هناك آلهة من دون الله، ما في هناك آلهة، لا إله، ليس هناك آلهة، إلا أثبت العبادة لله عز وجل. الأول النفي، لابد أن تنفي جميع يعني المعبودات من دون الله عز وجل إلا الله، وتثبت العبادة لله عز وجل. لا إله نافيا جميع ما يعبد من دون الله، إلا الله مثبتة العبادة لله وحده لا شريك له، لا شريك له، لأنه نفى جميع المعبودات التي يعني نفى جميع المعبودات. لا إله نافي جميع المعبودات، ويثبت العبادة لله وحده فقط، ويثبت العبادة لله وحده لا شريك له في عبادته، أي أن تعبده وحده، تخلص له العبادة. قال: كما أنه ليس له شريك في ملكه. نعم، هذا لم ينكره أحد، أن الله عز وجل يعني توحيد الربوبية، شريكا في ملكه معناه توحيد الربوبية، أنه هو المالك الخالق الرازق المحيي المميت، هذا لا ينكره، يعني لم ينكره أحد حتى الكفار، إلا القليل منهم، إلا القليل كفرعون وغيره، يعني النمرود، يعني نفر قليل من المشركين من الكفار. أما أكثر الكفار فهم يقرون بتوحيد الربوبية. أمن يرزقكم من السماء والأرض، أمن يعني خلق السماوات والأرض، أمن يعني يملك السمع والأبصار والأفئدة. في جميع هذه الأسئلة الله عز وجل يأمر نبيه أن يسأل هؤلاء الكفار، فيجيبون الله هو الخالق، هو الرازق، هو المحيي، هو المميت، هو المدبر. فكما أن الله عز وجل يعني يقال لهؤلاء الذين يشركون في عبادة الله عز وجل: أنتم تقرون أن الله هو الخالق الرازق، فكما أنه هو الخالق وحده وهو الرازق وحده، كذلك هو المستحق للعبادة وحده، هو المستحق للعبادة وحده. الإقرار بتوحيد الربوبية يلزم منه الإقرار أيضا بتوحيد الألوهية، الإقرار بتوحيد الألوهية. قال: قوله وتفسيرها الذي يوضحها، أي تفسير لا إله إلا الله، يعني كيف تطبيقها، وكيف يعني العمل بها، هذا هو معنى تفسيرها. قال: قوله تعالى: وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون إلا الذي فطرني فإنه سيهدين. وقوله تعالى: قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. هذا تفسير لا إله إلا الله، العمل بمقتضاها. فهي ليس مجرد كلمة أن نقول أن تقال لا إله إلا الله ثم نعبد، يعني ندعو غير الله، نتوسل ونتوكل على غير الله، نتوسل بغير الله، نستعيذ بغير الله، يعني نسجد لغير الله، ونحن نقول لا إله إلا الله. هل تنفعنا هذه الكلمة؟ لا، ما تنفع هذه الكلمة. الكلمة ليس هذه لا إله إلا الله ليس مجرد فقط القول، أن نقول بها ثم نعمل خلافها، ثم نعمل ما يخالفها. فمن نطق بها وعمل بما يخالفها فهو لم يأتي بهذه الشهادة، لم يحقق هذه الشهادة، فإبراهيم عليه الصلاة والسلام حقق، فهو الله عز وجل أمر نبيه بأن يعني يتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين، فحقق هذه الكلمة وعمل بمقتضاها، فلذلك أمر الله عز وجل نبيه محمد أن يتبع ملة إبراهيم. ماذا قال إبراهيم؟ قال: وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون. لا إله، هذا معنى لا إله، براء مما إلا الذي فطرني. أي معنى فطرني؟ خلقني، إلا الذي خلقني فإنه سيهدين، أي لا أعبد إلا الله، لا إله إلا الله، ولا أصرف العبادة إلا لله عز وجل، وأتبرأ من عبادة غير الله وممن يعبد غير الله. البراءة من الشرك
من أهل الشرك كما تقدم معنا، براءة من الشرك ومن أهل الشرك. لابد، هذا من أصول الدين، أصول دين الإسلام، أن يتبرأ المسلم من الشرك ومن أهل الشرك، أي من المشركين، كما تقدم معنا في قول يعني ذكر المؤلف لا يعني في المسائل الثلاث. ثم استدل: لا تجد قوم يؤمنون بالله أن من أطاع الرسول ووحد الله لا يجوز له موالاة من حاد الله ورسوله ولو كان أقرب قريب، لا يجوز. فإبراهيم تبرأ من أبيه ومن قومه: إنني براء، قال لأبيه وقومه: إنني براء، أي أتبرأ مما تعبدون. إنني براء، وفي الآية الأخرى: إنني براء منكم ومما تعبدون، في سورة يعني الممتحنة. تبرأ منهم ومن عبادتهم من المشركين ومن ما يشرك ومن الشرك بالله عز وجل. فهذه الكلمة لا بد فيها من هذه الأمور: أولا أن تصرف العبادة لله، أن نصرف العبادة لله، لا أن نصرف، أن نوحد الله عز وجل، نصرف جميع أنواع العبادة لله. الثاني: لا نشرك به شيئا، ولا نشرك به شيئا، نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا. فلا بد لتحقيق هذه الكلمة وتحقيق معناها والعمل بمقتضاها ألا نشرك بالله عز وجل شيئا، لا ملك مقرب ولا نبي مرسل، ولا نصرف نوع من أنواع العبادة، لا توكل ولا رغبة ولا رهبة ولا خشوع ولا خشية ولا إنابة ولا سجود ولا نوع من أنواع العبادة. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا، فلا تدعوا مع الله أحدا، يا الناس اعبدوا ربكم الذي خلق. لا، إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة، إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة. فقال: وهذه هي الآية: ولا نشرك بشيء. قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله. هذا الأبد، العبادة له وحده سبحانه وتعالى، ولا نشرك به شيئا. شيئا نكرة في سياق النهي تفيد أي شيء. الأمر الثالث البراءة، لا بد من التبرؤ، أن يتبرأ المسلم من الشرك ومن أهل الشرك، من كل ما يعبد من دون الله ومن الذي يعبد من دون الله، من كل ما يعبد من دون الله، من يعني أشجار وأحجار وأولياء، يعني الشرك، من الشرك نتبرأ من الشرك. وكذلك من أهل الشرك، من أهل الشرك لأنهم كفار فلا يجوز موالاة الكفار. وكذلك قال: ولا نشرك بشيء ولا يتخذ بعضنا، أي لا نغلو في أحد ونرفعه فوق منزلته. مثلا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم لا يجوز لنا أن نصرف له نوع من أنواع العبادة، هو أعظم الخلق وأفضل الخلق عليه الصلاة والسلام، نعم، لكن لا يجوز لنا أن نشركه مع الله في العبادة، أن نرفعه فوق منزلته، هذا لا يجوز. النبي صلى الله عليه وسلم عندما جاء بعض الصحابة النبي صلى الله عليه وسلم فقالوا: أنت سيدنا وابن سيدنا، قال: قولوا بقولكم وبطل قولكم ولا يستهوينكم الشيطان، إنما أنا عبد فقولوا عبد الله ورسوله. فنبينا محمد صلى الله عليه وسلم عبد لا يعبد ورسول لا يكذب، نصدقه ونطيعه فيما أمر كما سيأتي معنا في تحقيق شهادة أن محمد رسول الله، لكن لا نعبده، لا نصرف له نوع من أنواع العبادة، لا ندعوه من دون الله، هذا شرك، هذا كفر. النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن ذلك، نهانا عن ذلك. فلا يأتي رجل يقول إذا يعني نحن نقول لا ندعو رسول الله، يقول: أنتم يعني لا تعظمون رسول الله، أنتم لا تعظمون رسول الله، أنتم وأنتم وأنتم. لا، هذا كلام باطل. هذا النبي صلى الله عليه وسلم قاله، النبي صلى الله عليه وسلم نهانا أن نعبده، قال: لعنة الله على اليهود اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد، يحذر ما صنعوا. هذا في آخر حياته، سكرات الموت، كما جاء عن بعض أزواجه، النبي صلى الله عليه وسلم، عن عائشة رضي الله عنها أنه يعني في سكرات الموت كان يقول: لعنة الله على اليهود والنصارى اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد، اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد. فلا يجوز أن نغلو في أحد، لا يجوز أن نغلو في أحد من الأنبياء أو الصالحين ونرفعه فوق منزلته فنصرف له نوع من أنواع العبادة. فالله عز وجل قال له هنا: ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا، أي يعني نرفعهم فوق منزلتهم، نجعلهم كالرب سبحانه وتعالى، نصرف لهم نوع من أنواع العبادة، نشركهم مع الله عز وجل.
نشركهم مع الله عز وجل أربابا، أي نجعلهم يعني في منزلة الرب سبحانه وتعالى. هذا لا يجوز، هذا شرك بالله عز وجل، هذا كفر، هذا كفر أن نغلو في الصالحين أو الأنبياء نرفعهم فوق منزلتهم ونعبدهم من دون الله عز وجل. أما ما قول بعضهم هذا أهل يعني هذا بعض المشركين وبعض الجهال أنتم تقصرون، هذا تقصير في حق النبي صلى الله عليه وسلم، وهذا يعني سب للرسول. أنا أقول هذا ليس سب للرسول صلى الله عليه وسلم، بل هذا الذي أمرنا به هو صلى الله عليه وسلم: لا ترفعوني فوق منزلتي، إنما أنا عبد فقولوا عبد الله ورسوله. هكذا قال لنا النبي صلى الله عليه وسلم، قال للصحابة وهو يعني للأمة جمعا: إنما أنا عبد فقولوا عبد الله ورسوله، لا تطروني كما أطرت النصارى ابن مريم، أي لا ترفعوني فوق منزلتي، لا تطروني أي لا ترفعوني فوق منزلتي كما أطرت النصارى، رفعت النصارى ابن مريم فجعلوه مع الله إلها، جعلوه ابن الله، جعلوه ثلاثة. كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. فإذن لابد من هذه يعني الأربعة الأمور لكي تحقق يعني معنى لا إله إلا الله وتعمل بمقتضاها، ويكون العبد قد أتى بها على حقيقتها، ليس فقط مجرد لفظ، لا، لابد أن نصرف العبادة لله وحده، الأمر الأول. الثاني ألا نشرك مع الله أحدا ولا نشرك بالله شيئا. الأمر الثالث أن نتبرأ مما يعبد من دون الله ومن الذي يعبد من دون الله. الأمر الرابع ألا نغلو في أحد من الصالحين ولا من الأنبياء فنرفعهم فوق منزلتهم. ودليل هذه الأربعة يعني هذه ما ذكر المؤلف من هذه الآيات. قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء، هذا التبرؤ من الشرك ومن أهل الشرك مما تعبدون إلا الذي فطرني، أي لا نعبد إلا الله. قال يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله، لا نعبد لا نشرك إلا الله، أي نصرف له العبادة، لا نعبد ولا نشرك به شيئا. كرر الله عز وجل ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا، لا نعبد ولا نشرك بمعنى واحد، والنهي عن الشرك إلا الله، أي الأمر بصرف العبادة لله وحده. هذه ثلاثة: أولا البراءة في قول إبراهيم، قال إبراهيم لأبيه وقومه. الثاني صرف العبادة لله وحده في قول إبراهيم إلا الذي فطرني، وكذلك في قول يعني في الآية الأخرى ألا نعبد إلا الله. الثالث لا يعني الثالث لا نشرك بالله، وهو في قول إبراهيم إنني براء مما تعبدون. وكذلك في الآية الثانية ألا نعبد ولا نشرك به شيئا، لا نشرك بالله. والرابع الأمر الرابع عدم الغلو في الصالحين ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله. قال فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون، تولوا ولم يقوموا بهذا الذي دعوتموهم إليه، يعني أظهروا أنكم مسلمين وتبرأوا منهم. قال ودليل شهادة أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم قوله تعالى لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. ومعنى شهادة أن محمد رسول الله طاعته فيما أمر وتصديقه فيما أخبر واجتناب ما عنه نهى وزجر وألا يعبد الله إلا بما شرع. هذا انتقل إلى يعني الشطر الثاني من الركن الأول. الركن الأول له شطران: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وأنه جعل كالركن الواحد لأنه كما قال العلماء لا يفترقان، لا يمكن أن تشهد أن لا إله إلا الله ولا تشهد أن محمد رسول الله، لا يمكن، لابد من الجمع بين الشهادتين، بين شهادة لا إله إلا الله وشهادة أن محمد رسول الله. وهذا يعني هذا العمل لا يقبل إلا بهذين الأمرين: الإخلاص والمتابعة. الإخلاص هي شهادة لا إله إلا الله، والمتابعة هي شهادة أن محمدا رسول الله. فجعل كالركن الواحد لأنهما لا يمكن أن ينفصلا، لا بد أن يأتي العبد بهما جميعا: شهادة لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. هذا هو الركن الأول. الشطر الأول مرت معنا شهادة لا إله إلا الله. الشطر الثاني شهادة أن محمدا رسول الله. دليلها أي دليل أن محمد هو مرسل من عند الله عز وجل،
هو رسول الله حقا وصدقا. قوله تعالى لقد جاءكم رسول، يخاطب الله عز وجل يعني المشركين، ويخاطب الله عز وجل يعني الناس في زمن النبي صلى الله عليه وسلم، خطاب للأمة جمعا. لقد جاءكم رسول من أنفسكم أي من البشر. هذا فيه يعني دليل على أن النبي صلى الله عليه وسلم لا يجوز له أن يصرف، لا يجوز أن يصرف له شيء من أنواع العبادة، وإنما هو بشر يصيبه ما يصيب البشر، يمرض ويعني يصح ويتبول ويأكل ويشرب وينام ويقضي حاجة مثل هو بشر، هو بشر. كما يعني قال النبي صلى الله عليه وسلم إنما أنا عبد فقولوا عبد الله ورسوله. لقد جاءكم رسول من أنفسكم أي من البشر، من البشر لا يجوز أن يصرف له شيء من أنواع العبادة. قال لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم، يعني يشق عليه، الذي يشق عليكم، عزيز عليه ما عنتم أي يشق عليه، الذي يشق عليكم، حريص عليكم، حريص على هدايتكم، حريص أي حريص على هداية الناس. فلذلك يعني كان يحزن ويهتم ويغتم عندما كان في بداية دعوته، وكان لا يصدق به أحد، وكان يعني يشفق على الكفار والمشركين. فأنزل الله عليك فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا، إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. وقال الله عز وجل في آية أخرى في سورة فاطر أظنها بمعنى هذه الآية أنه يعني النبي صلى الله عليه وسلم يحزن أشد الحزن على أنه لا يؤمن به الكفار والمشركين، لا يؤمن كثير من الكفار والمشركين، فالله عز وجل يواسيه، الله عز وجل يواسيه. فكذلك يقول الله عز وجل إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. كما يعني حزن النبي صلى الله عليه وسلم عندما مات عمه أبو طالب على الكفر، فقال لا أدعون لك ما لم أنه عنك، فأنزل الله عز وجل يعني يعني أنزل الله نعم أول شيء يعني أنزل الله عز وجل بعدما حزن النبي صلى الله عليه وسلم إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء، ولكن الله يهدي من يشاء. ثم قال لا أدعون لك ما لم أنه عنك، فأنزل الله عز وجل ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين أنهم أصحاب الجحيم. هذه أنزلت في أبي طالب، هذا هو الصواب، لا كما يقوله بعض الجهال وبعض أهل البدع، وأن أبو طالب مات على الإسلام، هذا ليس بصواب، مات على الكفر، مات كافرا. قال بالمؤمنين رؤوف رحيم أي رحيم بهم وما أرسلناك، بل يعني رحمة للعالمين جميعا وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قال ومعنى شهادة أن محمد رسول الله، هذا مقتضى شهادة أن محمد رسول الله، هذا مقتضى شهادة أن محمد رسول الله. وأما كما يقول العلماء هذا يعني الصحيح أن هذا مقتضى، وأما معنى شهادة أن محمد رسول الله فهو يعني كما أنه لا يعبد إلى الله، لا معبود بحق إلى الله، شهادة أن لا إله إلا الله، شهادة أن محمد رسول الله، لا متبوع بحق إلا رسول الله، هذا معنى شهادة أن محمد رسول الله. أما هذا هو المقتضى، أن تتبع النبي صلى الله عليه وسلم مقتضاها هذه. ماذا؟ قال ومعنى شهادة أن محمد رسول الله طاعته فيما أمر، هذا مقتضى الشهادة، أن تطيعه في جميع أوامره، إن كانت واجبة الامتثال وجب الامتثال بها، وإن كان مستحب يستحب بغير إلزام العمل بما كان يعني من باب الاستحباب، من باب ما جاء من باب الاستحباب. من يطع الرسول فقد أطاع الله، قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول، آيات كثيرة فيها الأمر بطاعة النبي صلى الله عليه وسلم. وما آتاكم الرسول فخذوه ما أمرتكم بأمر قال النبي صلى الله عليه وسلم فأتوا منه ما استطعتم، فأتوا منه ما استطعتم، طاعته فيما أمر وتصديقه فيما أخبر. نعم، هو الصادق المصدوق، هو الصادق المصدوق الذي لا ينطق عن الهوى، كما قال عز وجل إن هو وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. فكل ما أخبر به النبي صلى الله عليه وسلم من يعني ما حصل في الأمم السابقة، ما صح عنه، صح عن النبي صلى الله عليه وسلم مما أخبر من الأمم السابقة، وكذلك ما صح عن النبي صلى الله عليه وسلم ما أخبر به مما سيحصل في يعني آخر الزمان وما يحصل يوم القيامة، فنصدقه، فلا بد من تصديق النبي صلى الله عليه وسلم. أما إذا لم
يعني يمتثل العبد أوامر النبي صلى الله عليه وسلم فإنه لم يتبع النبي صلى الله عليه وسلم، ولم يصدقه فإنه مكذب للنبي صلى الله عليه وسلم، وهذا لم يحقق شهادة أن محمدا رسول الله، هذا كفر، هذا كفر. أما يعني مسألة الطاعة إذا كان تقصيره على حسب، قد يكون كفرا في تقصيره في الطاعة، وقد يكون يعني فسقا ويعني عمل كبيرة من كبائر الذنوب، لكن إن أنكر وقال أنا لا أطيع ولا يجب عليه أن يطيع النبي صلى الله عليه وسلم فهذا جاحد، هذا منكر لشهادة أن محمد رسول الله، هذا كفر، هذا كفر. قال وتصديقه فيما أخبر واجتناب ما عنه نهى وزجر. نعم، طاعته فيما أمر واجتناب ما عنه نهى وزجر، فما نهى حرمه النبي صلى الله عليه وسلم واجب علينا أن نتركه، وما كان مكروها أيضا نتركه، لكن ليس على سبيل الإلزام، كما يعني هو معروف الفرق بين يعني المحرم والمكروه. ولكن العبد المؤمن يعني الكامل الإيمان هو ما يجتنب المحرمات وكذلك المكروهات، ويعمل الواجبات وكذلك المستحبات، يعمل الواجبات وكذلك المستحبات، اجتناب ما عنه نهى وزجر، كما قال الله عز وجل وما نهاكم عنه فانتهوا، وقال النبي صلى الله عليه وسلم وما نهيتكم عنه فاجتنبوه، وما نهيتكم عنه فاجتنبوه. قال وأن لا يعبد الله إلا بما شرع، هذا هو يعني الأمر الرابع، وهذا هو الذي فرط فيه كثير ممن ينتسب يعني من المسلمين وتفرقوا وضلوا عن الطريق بسبب عدم تحقيقهم لهذا الأمر، وهذا المقتضى من مقتضى شهادة أن محمدا رسول الله. فالفرق الضالة التي أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أن كلها في النار، وهي 72 فرقة كلها في النار إلا واحدة 73، هؤلاء لم يعبدوا الله عز وجل بما شرع النبي صلى الله عليه وسلم، بل عبدوا الله بالأهواء والبدع والخرافات والاستحسانات. هذا أصل عظيم، أنك لا تعبد الله إلا بما شرع نبيه محمد صلى الله عليه وسلم، أي أن تتبع النبي صلى الله عليه وسلم، فلا تأتي بالبدع ولا بالأهواء، فالدين كامل. وما شرعه النبي صلى الله عليه وسلم هو ما جاء في القرآن وفي السنة، ما جاء في القرآن والسنة، هذا هو شرع النبي صلى الله عليه وسلم. فشرع النبي صلى الله عليه وسلم هو الوحي الذي أوحاه الله عز وجل إليه، أما القرآن وكذلك السنة، السنة وحي من الله عز وجل، كما قال الله عز وجل وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى، لكن نحن متعبدون، فالقرآن يعني هو كلام الله ونحن متعبدون بتلاوته ويعني نقرأه في الصلاة. أما يعني ما كلام النبي صلى الله عليه وسلم هو كلام النبي صلى الله عليه وسلم، ولكنه أوحاه الله عز وجل إليه، فليس هو كلام الله، ولكن الواجب علينا أن نتبع النبي صلى الله عليه وسلم، لا نأتي يعني آرائنا أو أهوائنا، هكذا هذا عبادة طيبة، هذا ذكر أنا أذكر الله، هل أمر به النبي صلى الله عليه وسلم؟ هل جاء عن النبي صلى الله عليه وسلم؟ لا، لكن هذه عبادة أنا طيبة نحن نعملها لأن عبادة، نريد أن نستزيد من العبادات، كفاك، لا تزيد من العبادة، الدين كامل ما يحتاج إلى زيادة، قم بما أمر به النبي صلى الله عليه وسلم ويكفي، إذا قمت بما جاء عن النبي صلى الله عليه وسلم كفاك، وما تستطيع أن تقوم بما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم، فلا تأتي بشيء، الدين كامل، اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي. فمن جاء بالبدع بأهواء أو استحسانات وبدع فهذا مردود عليه ويأثم، لا تقبل منه العبادة، وكذلك يأثم، ليس فقط لا تقبل، ترد وكذلك يأثم، يقول أنا آثم، أنا أعبد الله، يعني هذه عبادة، نقول نعم هذه عبادة في نظرك أنت، نظرك القاصر الجاهل، لكن أنت مأمور باتباع النبي صلى الله عليه وسلم، قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول، وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أن يكون لهم الخيرة من أمرهم، وقال النبي صلى الله عليه وسلم من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد، ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نولي ما تولى ونصلي جهنم، وقال النبي صلى الله عليه وسلم من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد، وقال النبي صلى الله عليه وسلم كل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد، مردود، هكذا النبي صلى الله عليه وسلم أخبر،
أنت تتبع النبي صلى الله عليه وسلم، نعم. طيب النبي صلى الله عليه وسلم يقول من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فرد، أنت تأتي بعبادة لم يأتي بها النبي صلى الله عليه وسلم، هذه مردودة عليك، مردودة عليك، وتأثم لأنك خالفت النبي صلى الله عليه وسلم. فإذا لا يعبد الله إلا بما جاء في شرعه، بشرع الله عز وجل وشرع الله وما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم من القرآن وصحيح السنة. نكتفي بهذا القدر، إلى هنا، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.